انت شو عم تخرف وتحكي يا حقير؟ لسه انا من شوي كنت مع ماهر، بسنانه كسر الكرت وانا بعيوني شفته. شايفتيني اهبل شي لحتى صور بكاميرا وحده؟ شو رايك ابعث لك نسخه من التسجيلات؟ لميس كانت حامل بالغلط من كريم، وكريم ما كان بده الولد وقال لها تأجهض. كيف؟ هلا كريم في عنده أولاد من مرة تانية؟ ما عم صدق. خلص بكفي، خلص الله ينتقم منكم كلياتكم على اللي عم تعملوه فيني. خلص ايه انا وحدة حقيرة كتير، انا مو منيحة، بس مشان الله حلوا كلكم عني واتركوني لحالي. بكفي خلصنا، بكفي، حرام عليكم، خلص خلص روقي جوليا، خلص خلص اهدي. ما بقدر اهدى ولا بدي اهدى، عم تفهمي؟ اصلا انا هلا خسرت كل شيء بالدنيا، خلص والله العظيم انا تعبت كثير، خلص خلص جوليا. يا ربي موتني وخلصني من هالحياة اللي عايشتها. تمام شو ما بدكم اعملوا فيني ما عاد تفرق معي، خلص. يلا تعي